خليني نوريكم كيفاش بدلت شعري من الحالة الميؤوس منها هذه الى الجمال والكمال والزين والعين هذيا الكل. استعملت la gamme Curl Love من عند la marque tunisienne برازيليه. ال gamme هذه elle est 100% naturelle، فيها ال shea butter، ال coconut oil والكولاجين. اول حاجة بديت بها هي ال shampoing sans sulfate، sans parabène، وينظف الشعر بالقدا. Next باش نعملوا الماسك اللي هو الماسك بوكيلو هذايا، اما ال quantité نتاعو très généreuse. وهذايا deux en un، نستعملو كماسك ونستعملو ك leave-in. بالرسمي رد شعرتي souple souple على الاخر. Et finalement باش نستعمل the conditioner باش نسكر les cuticules نتاع شعري، وكيف كيف فيه UV protection. C'est bon، كملنا. توكي باش نبداو في styling. Bien sûr باش نستعملوا نفسه اللي استعملناه كماسك باش نستعملوه as a leave-in. لازم نتاكدوا انه شعرنا مبلول بالقدا بالقدا باش ما يبداش frizzy بعد ال styling. خذيت الماسك نتاعي والحق شميت ريحته، عجبتني على الاخر. خذيت منه quantité وحطيتها على شعري. وراهو الحاجة الباهيه زاد اللي حتى ال leave-in هذايا راهو فيه UV protection، donc شعري باش يبدا محمي كي نخرج لبرا. وزعته على ال section هذيك بالقدا بالقدا ومشطت شعري وهو فيه ال produit، و bien sûr من الاخر عملت scrunching وعملت نفس الحكاية في ال side الثاني، حطيت ال produit وبعديك عملت scrunching. Voilà، كملنا. خليت شعري يشيح شوية وحده وبعديك عملته بال diffuser and look at the result. شوفوا كل glow في شعري. My hair looks so defined وياسر ياسر فيه glow. La gamme Curl Love تلقاوها عند برازيلية.